كل شي يهون بهاي الدنيا، وكل عقده يصير لها حل، الا فراق الخل بزفه كل عمرك مكسور تظل. ويا ذيك الليلة الما تخلص من دون ايامك تطول، والصاحب باكيت ودمعه، والصاحب باكيت ودمعه، ومن قد الحسرة تنسل، وتقول كانت بس ملكي. كل شي يهون بهاي الدنيا، وكل عقده يصير لها حل، الا فراق الخل بزفه كل عمرك مكسور الظل. ويا ذيك الليلة ما تخلص من دون ايامك تطول، والصاحب باكيت ودمعه، والصاحب باكيت ودمعه، ومن قد الحسرة تنسل، وتقول كانت بس ملكي، ويغير بغرفه تخيل صوره تخيلها شقد تقتل، وتقول كانت بس ملكي، ويغير بغرفه تخيل لك صوره تخيلها شقد تقتل، وردة تنام بسد منجل. صورة تخيلها شقد تقتل، وردة تنام بسد منجل، ندمان بقد حسرة قلبي ما جيت بليلة تختل. ندمان بقد حسرة قلبي ما جيت بليلة تختل، مو سهلة من باب الطبة وتطلع من العتبة مفشل، وكيف جيوبك ما لاحتن فليسات الخشنة وتثقل، هسه العنده يشرب كيفه وبكل شي صار الأول، واسفة وانا الماخذ خلي قضاها بكل وقت مبسل.